السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم بإذن الله نديكم للمحل تاع باليدور اللي جاي في وهران. على بالي بلي كامل الناس يعرفوه اللي في وهران وخارج الولاية، كاين اللي يعرفوه كاين اللي ما يعرفوهش. هو بزاف top ويبيع حاجة بزاف هايلة. هيا رحت ليه، قلت نصور لكم كي لقيتهم حاطين الماعين الجدد بمناسبة رمضان، راهم حاطين تخفيضات، قلت نصور لكم على الهلالة. شوفوا لي هاد الصحونة، عجبوني بزاف. راكم تشوفوا هنا صورت لكم كامل الأسعار، ركزت عليهم تاني. الله غالب بالك تشوفوا شوية سرعة في الفيديو، خاطر جاني طويل بزاف، مستحيل نخليه. على بالي ما تفرجوش كي اصلا كي تشوفوه طويل، ومع ذلك نقصت منه. المهم هاد الصحونه هادو 27000 للواحد كيما راكم شايفين. ال prix راه محطوط قدامكم. بصح واش نقول لكم، هاد الصحونه شابين بزاف بزاف. واللي عجبني في هاد les modèles اللي جابوهم، تحسوا بهكا حاجة تقليدية. هذا تاني عجبني بصح ما عرفتش واش يديروا فيه، mais شوفوا شحال السعر تاعو، 549000، بزاف شباب. هادو تاني المهم قلت لكم، السنة les modèles اللي حاطينهم تحسوها هكا بحاجة تقليدية، بزاف شابين. هادو تاع الكاطو تحتاجوهم في العيد، تحتاجوهم بزاف لمناسباتكم، حاجة top top بزاف. ممكن يجوكم اسعارهم شوية طالعين اكيد، بصح كاين اللي يشروهم اكيد بلي ما حطوهمش غير هكاك. الله يبارك، ربي يرزق كل واحد. شوفوا هذا تاني هايل، يعني اللي ما تقدرش كل مرة تشري حاجة وتجمع كامل هاد la série، بزاف بزاف شابين. كاين اللي عرفتهم يديروا فيهم الكاطو ولا كاين اللي والله ما عرفتهم واش يديروا فيهم. هادو ثاني هاد ال service الثاني عجبني بزاف. واللي عجبتني قلت لكم، ال service ماشي لازم تشري ضربه واحدة، تشري غير بالحاجة حتى تلمي، ال service كامل. كل مرة تخطفي حاجة، كل مرة تخطفي حاجة حتى تلمي، كامل، ال service هذاك. المهم، هادو، ثاني اتيروها كامل بعيد، بصح ما عرفتهمش واش هما، والله ما على بالي واش يديروا فيهم هادو الزرقين، خاطر هذه اللي دوختني اللي ما عرفتش يديروا فيها، كي شفتها شغل قفة كيما هكا. هادو على بالي، بصح صدقوني ممكن التصوير شوية ظالمهم، بصح في الواقع بزاف هايلين، حاجة top prestige بزاف، روعه روعه، عجبوني. الله يبارك. راكم تشوفوا كل حاجة، راهي سومتها واضحة normalement. هنا تاني عجبني تاع الجهة تاع رمضان، تاع اللي حاطين فيها هاد المبخرات، هما دايما حاطين فيها هاد الجهة، mais زيدوا معاها الفوانيس وكامل والمصاحف. هاد المبخرات هادو بزاف شابين، روعه روعه. انا عن نفسي ما نديرش البخور هذا وما نعرفوش كيفاش جي داير، mais كون نلقاه ونعرف كيفاش يشعلو ما نكذبش عليكم والله غير نشريه، بصح ماشي حاليا، حتى كي ربي يسهل ان شاء الله كاش نهار. هاد الفوانيس ثاني شابين بزاف. كاين اللي، ولات عادة كي يجي رمضان يشرو هاد les modèles هادو ويحطوهم في رمضان. شوفوا هاد les vases شحال شابين. انا هاد الكحل مع الابيض عجبني فوق الحد، عجبني بزاف. شوفوا هادو ثاني الله يبارك، الديكور اللي عندهم روعه روعه. شوفوا حاجة ما شاء الله، والله العظيم غير حاجة top تاع صح. صح اسعارهم شوية زايدين خطرات على برا، مانيش عارف دوك مانيش عارف لا نفس النوعية ولا اقل، الله اعلم، ما نقدرش نحكم على محل هذا. ما شاء الله. شوفوا الله يبارك. ما لقيت واش نهضر في الفيديو، مانيش متعوده نهضر، نصور هاد نروح للمحل ونصور، mais رحت نشري الماعن، جدد هكا شابين عجبوني، قلت نصور معاكم. شوفوا الله يبارك. بالحق ماشي رحت نشري، رحت نشوف واش دخلوا جديد، الخاطر على بالي بلي دايما كي يجي رمضان يديروا تخفيضات ويديروا، يجيبوا جديد. قلت نروح نضرب طلة ونشوف الا كاش ما عجبتني نرجع كاش نهار نشري. هادو les services ثاني حاطينهم هكا، ثاني داير لهم تخفيضات شابين الحق. ما على باليش شحال فيهم من pièce، و normalement ما صورتش les prix تاعهم هادو. هذا تاني حاجة واش نقول لكم هايل. Normalement الصحن واقيلا 64. هادو الصغار والله ما نشفيتش، سمع 32. صدقوني في الواقع بزاف شباب. عبالكم كاين والله العظيم شفتهم شاريين داك اليوم كي كنت انا في la caisse، شارين غير بالصحن كيما قلت، غير بالصحن يشرو، غير بالصحن، غير بالحاجة، حتى يلموا la série هذيك كاملة تاع ال service كامل. شوفوا هادو تاني تاع المكسرات، هادو روعة الحق، عجبوني. هذا ثاني doré شباب، راهم دايرين له تخفيضات كيما راكم تشوفوا. ال service تاع القهوة دايرين له تخفيضات. هنا داير الجهة غير البيضاء، ما حبيتش نركز معاها. هادو ثاني اذا كانوا دايرين تخفيضات، كنت راح نشريهم واحد المرة لقيتهم 100 وشي، هاد المرة لقيتهم 49,000 وما شريتهمش، ما على باليش علاه ما شريتهمش، كنت مركزه مع التصوير ولا ما على باليش نسيتهم. شحال شابين عجبوني هذوك الزرقين. شوفوا هاد ال service تاع القهوة، حاجة الله يبارك. وهذا عجبني، متأمنوش عقلكم شحال عجبوني هايلين. كاين الازرق وكاين هذا ال rose، هذا ال rose ما عجبنيش بزاف. كاين اللي يحبوا هذا اللون، mais نحسش هذا ال rose هذا حسيته باهت ولا ما باليش، بصح الازرق بزاف هايل. شوفوا les modèles هادو كامل كيف كيف، تحسي حاجة تقليدية تنحط هكا في رمضان. عجبوني بزاف. هاد الصحن تاني شابين، 64,000 normalement. يعني اني مركزه على الاسعار كامل باش تعرفوا كاع. هي normalement هاد المحل يديروا livraison حتى للولايات. شوفوا هادو هايلين، هادو شفت الناس بزاف يشرو منهم. ثاني قلت لكم غير بالصحن، بصح شفتهم دايين منهم بزاف، بصح شباب. شوفوا هادو الله يبارك، يعني اللي عندها الضياف في رمضان وكامل وقادرة تشريهم، عبالك الطابلة تاعها تجي top، هي تزين الطابلة تاعها. هنايا هادو راكم تشوفوا فيهم تاع يا ربي استغفر الله، تاع الملاعق هادو تاع الخشب بالخشب وكامل. هادو تاني كانوا غاليين بزاف ومن بعد هبطوا في السومه تاعهم. هادو ما ركزتش معاهم، مجرد علب تاع سداج تاع زجاج. هادو عجبوني، ديت واحد هذا ديت منه بزاف شباب عجبوني. كان 120، لا استغفر الله، كان 400 وشي واقيلا، ورجعوهم 120. شحال شابين. شوفوا هذا ما عرفتهمش لا نحاس ولا وشنو، mais شابين. هاد les récipients ثاني هايلين. هاد المهراز شباب عجبني، مانيش عارفه لا اللي عندها تقول لنا est-ce que مليح ولا لا. لا هنا الشاليموات كنت راح نشريه ساعة لقيته شوية زايد على برا، شريت من برا. ما نعرف لا النوعية كيف كيف ولا لا. لا المهم شوفوا هنا السلال تاع الخبز هايلين وراهم منقصينهم. انا المرة اللي فاتت شريت من عندهم، شريت سله غير صغيرة ب 60 ولا 64، البارح ستهم كامل دايرينهم تخفيضات. هنا سلال تاع الماعن حاجة واش نقول لكم هايلة بزاف. ها هم كاين تاع 420، كاين تاع 700، كاين تاع 600، كاين تاع 1,200,000. انتي ومقدورك، يعني تاع inox، يعني ديريها ما تخافيها تتصدى، ما تخافيها، حاجة بزاف هايلة. شيء سعرهم شوية مش كامل الناس تقدر عليهم. هنايا البلاستيك تاني، شوفوا هاد العلب ثاني هنا هايلين البيوت. هنا الخشب تاع الواح التقطيع وسخونة تاع خشب، سنيوات كيما نقولوا، روعة. هنا كذلك راكم تشوفوا كيما اللي شفناهم في بداية الفيديو، بصح هادو واحد اخرين. وهنا الجهة تاع الحاجة اللي نموتوا عليها حنا، الكسارن والكوكوط والمقالي وبزاف روعة. هادو. Impossible نقدر نصور لكم كاع les prix تاعهم، خاطر بزاف وانواع بزاف. ما قدرتش والله ما قدرت، يعني شوفوا كل وحده تنسيك في الثانية هايلين. انا عجبني هاد الطاجين، بالك كاش نهار نرجع نشريه. بصح شوية غالي حسيتو. نشوف في البلاصة واحدة اخرى الا ما لقيتوش ناقص نرجع نشري من عندهم. مش عارفه، نحس بلي الماعن تاعهم بزاف شابين، شغل نأمن نشري غير من عندهم، ما على باليش علاه، malgré شوية سعرهم شوية طالعين. هنا الاكسسوارات تاع les cocottes-minute تاع ساب كيما هذه انا كانت عندي وحده وفسدت لي، انحرقت لي، كون ما كنتش على بالي بلي يتباعوا كيما هكا. هادو ديك الحمراء ثاني، الجوانات تاعهم كلش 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 تلقايهم عندهم. انا ثاني ما صورتش بزاف، déjà كنت مقلقة، déjà الفيديو جا طويل. هنا déjà كنت نزرب باش نصور ليه لي هكا ونروح. Les plats تاع البايركس هادو ثاني كامل راهم دايرين فيهم تخفيضات، حاجة ما شاء الله. ماشي كامل كامل، يعني النص راهم دايرين فيهم تخفيضات. هنايا تاع قدورة وكسكاس، قدورة عاديين، قالب الغطاوات تاعهم، طواجن. هنايا كاع هنا جهة تاع les boîtes هذوما تاع les épices، حاجة واش نقولكم بزاف عجبوني عجبوني عجبوني، ما تأمنوش عقلكم شحال شابين. جدد كيما هادو حسيتهم جدد ما شفتهمش من قبل. روعة. السومة تاعهم 320، وقيلا غير ثلاثة برك 320. هاي هنا 729، هادو 729 ستة، ايه ستة، ثلاثة جاب لي ربي كبار وثلاثة شوية متوسطين. مهم بزاف بزاف كاين انواع، يعني كل واحد كيما قلت ينسيك في الاخر، ما تعرفي كاش تخيري. الله يبارك. هنايا الطيسان تاع طيسان لو البلارات، هنا هادو تاع السلل. قلت لكم راني خارجه في باش ما طولت، على بالكم الرجالة كي يكونوا يستناو يحسوك الا درتي ربع ساعة يقول لك درتي ساعتين، ومن بعد كي جيت ندير المونتاج نصيب روحي صح طولت. هيا وليت نزرب باش نخرج. هنايا كيسان تاع ام وليد، اللي مازال ما شراتش كيسان تاع ام وليد. هنايا ال service تاع القهوة، فناجل تاع قهوة، ماهوش service زعما كامل، غير فناجل، و كاين تاع 6 كاين تاع 12. هنايا المغارف، الفراشة تاع القهوة، تاع الماكلة، ال doré هادوك ثاني شابين بزاف. هادو الصغيورين هادو، عجبوني الحق. كل حاجة تعجب والله العظيم، كل حاجة تعجب. كيما يقول لك بكي غير على الدراهم، كاين كلش، بصح الغلا راه بزاف، يعني ماشي اي حاجة نشوفوها نقدروا نشروها. شوفوا هاد القراع هايلين، 169,000 قرعة وحدها بلا كيسان اكيد. هنايا شوفوا هنا هاد les modèles مع الطيسان ثاني تاع الماء تاع ال jus كامل راهم هنايا في هذه الجهة، روعة بمعنى الكلمة. شوفوا هاد les modèles، يعني اللي تحب تشري الطابلة تاعها تجي الله يبارك. شوفوا هذيك القرعة تجي 339. شوفوا هاد الكيسان شحال شابين، واحد ال service هبلني هبلني، ما عرفتو في ال turquoise، ما عرفتو داك اللون، ما على باليش واش هو هاد الموديل هذا. هذا شحال عجبني، هذا شحال عجب، او دايرين له تخفيض déjà. لاحظت بلي الماعن سنا بهذاك الصفر هذا بزاف، غير هما راهم ما انا ما عجبنيش بزاف، ما نعرف كل واحد وذوقو، انا ما عجبنيش هذاك اللون، نحب الحاجة الشفافة. هذه هي اخواتي، نتلاقاو في فيديو اخر، سلام.